تلقى الزبائن اللي كيتهلاو في راسهم، واخا ماشي عندنا حنايا. هذا واحد الزبون كيجيب السيدة ديالو ديال الاخوان، كيعدل مناقير. شوف، سمعت من الحالة وتبع معايا الفيديو دابا كيفاش عطنا هاد القهوه. شوف ال groupe الاخوان اللي كنعصروا به، عندك صحابي كان كاين شي groupات اخي عباد كيقولوا من الداخل. شي وحدين كيقولوا لك قهوة خصها تنزل بالزربه، هذيك الساعة الموز صغير. عندنا الزبالة في الطاقة، غتحيد هذيك لامور. قهوة خصها كل ما هبطت تحيله مزيان. شغينا وصافي، كيشاور الزبائن ديالنا شحال واحد كيقول، ولكن هما اللي غيتجاوبوا. تعالى جاوبوا، النصارى كيحركوا هيدا وحنا مغاربة كنحركوا هيدا. جاوبوني علاش؟ بصحتك أخي. وبدا دوقا حتى الاول اخر. بسم الله. شنو زبائن عندي؟ حرك القهوة، دوق من انت الاول عاد عطيني. هذا هو. بصحتك اخي، بصحة. يعطيك الصحة.